الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا
जिनको कुरान सुन के सरूर मिला है हाथ उठा के कहेंगे सुभान अल्लाह। पिछले भी हाथ उठा के कहेंगे सुभान अल्लाह।